قوم يعدلون أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله أإله مع الله أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها وجعل لها رواسي أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها
حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض فإله مع الله أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله عليك يا دكتور. أإله مع الله أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله أإله مع الله أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر
المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. عليك يا دكتور. قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله. تعالى الله عما يشركون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله. بسم الله ما شاء الله. عليك يا شيخ علي. تعالى الله عما يشركون. تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله. صلى على النبي. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده عليك. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده أمن يبدأ الخلق
ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله عليك يا عم الشيخ علي. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل لا يزيدك يا عم الله. وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها صدق الله العظيم. ما شاء الله صوتيه واصله جو البلد. ماشي تمام لحظة هو عايزة يا باشا الكارت اتفضل الكارت اهو. علي لازم تبقى حاجه.
السلام عليكم يا عم سيد. عم الشيخ علي عايز اسمع شقوهم. لا ما زعلني بعد كده علي. لا يقولها الميتم كده خلص. الميتم خلص. دينا في حط رمضان بقى. الشرقاوي انا عايز اسمع الشرقاوي. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء يوم تبلى السرائر
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك عظمة يا ابني، ربنا يفتح عليك. اشكر الله. عظمة يا شيخ علي. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
جدع. يا عطار القلوب افتح عليك ربنا. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هكذا إخوتنا إخوة الإيمان والإسلام، لقد عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة العطرة، والتي تلا علينا ذلكم العلم القرآني الإذاعي الشهير فضيلة القارئ الشيخ علي العطار، القارئ والمقيم بالمدينة منشية أبو عمر شرقية، مع الهندسة الصوتية وكبرى مخازن الصوت الحديثة إدارة المهندس أحمد مصطفى الصعيدي، والمقيم بعزبة التل مركز ومدينة الحسينية. واجب الضيافة المتنقل والخدمة الفندقية الممتازة للعالمي المعلم أحمد أبو يحيى، والمقيم بالحسينية. فراشة والإنارة إدارة المهندس هاني أبو عمر، والمقيم بالحسينية. وشكر الله سعيكم جميعا. حضرات السادة، الآن تنتهي إذاعتنا من هذا المكان، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإنا لله وإنا إليه راجعون.